بي واحب الكويت. في احد يضيع بلنتي؟ بدر المطوع ما لعب. بدر المطوع مصاب. قدساوي ولا عرباوي؟ قدساوي اصلي. ما فزتون. تعادل، على الاقل ضيعوا بلنتي. تتوقع راح ياخذ الدوري هسه؟ اتوقع قادسية. صعبة عليك؟ لا سهلة. ما في شيء صعب على الاصفر؟ لا ما في ولا شيء. يقولون القادسية راح ياخذ الدوري. لا ما راح ياخذ، نتصدر وناخذ الدوري. منو راح ياخذ الدوري هالسنة؟ قادسية. منو تتوقع راح ياخذ الدوري هالسنة؟ الكويت. العربي راح يسوي ريمونتادا بالدوري، العربي راح ياخذها. نعوض ان شاء الله. القادسية عظيم وان شاء الله يفوزون القادسية. الدوري كويتاوي لنا. بس الكويت خسر من السالمية. نعوضها نعوضها. ما الزعيم بس. لا يتحمسون، العبرة بالنهاية، القادسية وطن. قادسية كل شيء، قادسية أقوى نادي بالعالم. كلامه صدق، أقوى كلام بالدنيا.